السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. جوله خفيفه في شاطئ البهجه كما راكم تشوفوا وي مع الاطفال لي زرسه اونليك لي زرسه ما باليش كيفاش يسموهم في كل البلدان العربيه. هنا راكم واش خاصك انتيا؟ اسمع شدني من شعري ولا سي با كراف، معليش يا اخي راكم تعوموا. كي تعومي خلاص. عومي بروفيتي. بديت نتغلب على مخاوفي. والله ما سمعت بشنو؟ قلت لك بديت نتغلب على مخاوفي. لازم تغلبي عليهم باش تعومي. مع الاطفال في شاطئ البهجه كما راكم تشوفوا الدراري. هيا شاطئ الله يبارك نقي ما شاء الله. هاو عندك الصرف، وشنو؟ سلامة الله. يزورشان هذا. بصح الدب هذا. مثلا كي والله الدب كي تعفس عليها. كي تكون بدها نورمال عادي. هذه لا تعيبك هذه. تعبس عليها هذه الله دبات لي الكومبلي. سبحان الله كيفاش هي تزغد. شوف سبحان الله كيفاش هي حابه تمشي. دير نشوفو بيان سور هاملك دير في زوج وشوف والله بعد كيف ندير وراه من بعد ارميهم وروح. ارميهم في وسط الماء يحيا وحدهم هكذا. هاوي الله يسلمك. هيا بروفيتي هيا. شنو ثاني؟ طحالي بيان ليتو. جبت الطحالب استعرب بك الله غير استعرب بك. اسمع يا اسمع خلو شوف هاي لا هاك فيها ضربيها زديها. ارميها خبيها انت عندك. خبيها برك. ما عنديش. خبيها لي تعيش. ما تبداش تعيي فيا دركا. ديرها هنا هاي ليك هنا هاي. فاز ولا هاي ليك هنا. هاي ليك تشوفي برا. نحفر نهبط غدوة من ذاك بالك كي نجي نشوف اللحمة ولا نشوف إذا ما زالت اللحمة ولا لا. هكذا قاعدة مع الأحباب كما راكم تشوفوا. راح حبيبنا يضربنا بأتاي الله يبارك. راح يضربنا بأتاي الله عليك. السلام عليكم. هذا توفيق. خونا توفيق هو. من عندك ولا نخلصوا؟ خلص السفير يخلص. عندك خلاص وش على تخلص على أتاي تدي حكايتك ورا عمك. راح تقضي ولا؟ أتاي مزيانين. هلا وزيد احمد كورني كوكو. اللي بيني ماشي داخله في الصرف تاعي انا. راح من عندك هذه زيد كاس. واش نزيد لكم؟ كاس عندك هذه لا والله واش راك تبيع عندك ليبيني؟ فهملك ليبيني. واش فيهم؟ ليبيني واش فيهم شوكولا ولا؟ هيا خطرة جاية علاش؟ عنده 3 تايات هو. كيف مولك؟ مولك راك مسروع كاع. سخانة. هذا كل خلاص شحال وحده شحال هذا وياكلوا واش ما ياكلوا على ظهري انا.
ياكلوا البرشطم. والله ياكلوا قريه. طب انا في اليوتيوب. ها راك في اليوتيوب، راك لايف ديجا، راك لايف. يا راك لا اجمل ربي يعاونك صاحبي، ربي يعاونك. رايس شنو هذا؟ عطنا تشوف ذوق ولا تاي المليح هذا. ولا مليح تقريبا ماهوش ماهي. كول كول بصحتك. كول. هاي مليح. مليح، هاي انجاز. ان شاء الله اخوتي الاعزاء، الصلاه تكون عجبتكم الجوله، وهي صحتنا. تهلا في راكم، ولاقات خير ان شاء الله. صح.